يحكيوا على إنسان رباه بوه تربية دلال، لا علمه لا قراه لا علمه صنعاء، دار على الملمة واللي فما باش يلقى باش ياكل، حتى اللي ضربته الحيوط قال مزت بها هذه البلاد، برا نمشي لبلاد أخرى. انتظروني قريبا ان شاء الله في مهرجان ربيع تبرسق من 18 ل 19 20 بالمدينة العتيقة سوق العين، بالفضاء البطحة لوتا. تلقاو برشا موسيقى، برشا أمثلة شعبية، ومنها التشنشينات والطليعات كما نقولوها باش نحفلوها. مرحبا بكم في مهرجان ربيع تبرسق حكواتي في العتيق، وان شاء الله بحول الله تجوني وتسمعوا حكايات ايام زمان وخرافات الجداد، ومرحبا بكم مجددا.